السلام الحباب، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى الله تكونوا لاباس ونتمنى تكونوا في صحة جيدة ان شاء الله يا رب العالمين. ونهاركم مبروك وصباحكم مبروك. اليوم بغيت نشارك معكم هاد الصبحية، هاد الجولة الرائعة في هاد المدينة الرائعة، هاد المدينة الخلابه، لا في المناظر ولا في كما راكم تشوفوا ما شاء الله بحيرات وويدان وزعما ما غاديش نقول لكم. نتمنى ان الواحد يجي ويشوفها، وتبارك الله راه السواح ما غاديش نقول لكم، ما شاء الله ما شاء الله، عامرة بزاف بزاف، عامرة بزاف، زعما ماشي غير شوية. غير الطبيعة، الناس كتخرج، الناس كتشوف الدنيا، ماشي الواحد مقابل غير ديك الكوزينة. اليوم درت ديك عاود شوية نخافوا من ربي على دوك الناس اللي ما عندهمش. من نحطوا ديك الطابله فيها 20 طبسي و20 نوع، راه كاين اللي ما عندهش حتى شدك ديال الخبز. بعدا على الاقل الواحد يخرج هاد البلاصة هكا، راه كلشي خرج لها، كاين اللي عنده كاين اللي ما عندوش، كلشي هنا في بحال هاد الحوايج هكا سواسية. لا عندك راك فيها الدور، ما عندكش راك فيها الدور، كلشي. اما باش الواحد يحط ديك الطابله مزوقه ومنوعه، وواحد مسكين ما عندهش باش يوكل وليداته ولا باش يعشيهم، راه حرام علينا. شوية نخرجوا من داك الروتين، شوية نخرجوا من دوك الحوايج هكا، نخافوا شوية من الله سبحانه وتعالى. وهذا هو الفيديو، انا بغيت نشارك معكم هذه الخرجه، تشوفوا شوية الدنيا، تشوفوا شوية الحياة. هادشي اللي غادي نقول لكم، مناظر رائعة. جاي هاد المدينة جاية في وسط تبارك الله، في وسط الجبال. وواحد اللقطة راها مشات شوية بعيدة، الثلج، والله الا الثلج في الجبال، اقسم بالله الا الثلج في الجبال. وهانتوما تشوفوا تبارك الله البشر، زعما من كل جهة، من كل جهة الناس خارجه تشوف الدنيا، تستغل كل دقيقة ولا كل فرصة تستغلها باش تشوف الحياة، تشوف الدنيا واش كي دايرة، واش فيها. شوفي الناس كتلعب الكره، واش الناس حنا نقابلوا غير الطناجر، غير طيبي حطي رفدي هزي، هذا كاطو، هذا هادي بزاف. شوفوا الناس، ها الرياضة، اللي يلعب الكره، اللي يدير منها، اللي منهيه، اللي كل واحد واش كيدير. الناس معمره وقتها بحوايج واحدة اخرى، ماشي يعمروا غير المعدة، الناس معمره وقتها بحوايج اخرى. يعني نتمنى هذا الفيديو يعجبكم، والانسان كما قلت لكم شوية يخرج يبدل الروتين ديال ديك الكوزينة شوية، ولا الروتين اليومي نتاع داري، روتيني اليومي، روتيني اليومي. راه كاع الناس كتخمل، راه الناس كاع تنفض شكون دا اللي ما قاعد بنادم يخرج يشوف الدنيا شوية، يشوف الدنيا شوية. هادشي اللي نقول لكم انايا، وهادشي اللي كاين. سمحوا لي حتى ربما الا قصرت في حق الواحد. هذه هي انا ما غاديش نكذب على الناس ولا ننافق الناس، وانما الواحد يدير واحد الحاجة اللي هكا حاجة زينة، وحاجه زينة ومقبوله، حاجة زينة ومقبوله عند اي واحد. وكما راكم تشوفوا هذا هو الفيديو، فيديو اللي هو رائع واكثر من رائع. وهذه المدينة جاية في فرنسا، بعيدة على la Suisse بواحد 20 دقيقة، ماشي بزاف، يعني تقريبا نقولوا راكي في la Suisse هنايا، راه ماشي بعيدة كما كنقول لكم. الناس جاية من كل جهة هنا، الناس كتجي تخرج وليداتها حتى على حساب الطريق وعلى حساب داك circulation وعلى حساب يعني بزاف ديال الحوايج، وديك الريحة اللي ماشي مزيانه عاودها essence وكل شيء. يعني الطبيعة، الناس خارجه للطبيعة، وليداتهم كيلعبوا قدامهم، كل واحد حاط اللي كتب الله هو وليداتو، كاين اللي غير مريح ومتشمش، كل واحد وكيفاش خارج. ماشي الناس تخرجي بالكوكوط ديالك وبالطباسه ديالك ولا ما تخرجيش، راه الناس تخرج غير هكا تشوف الدنيا وتشوف الحياة وتشوف بزاف ديال الحوايج. راه بلادنا تبارك الله زينة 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 زينة، غير الجهد بعض المرات راه الجهد ما كيلحقش الواحد، ما كيلحقش. لان علاش؟ ها حنا هنا خدامين، الناس كتهود مثلا في الصيف، كتمشي في الصيف كتحوس، كتستغل البلاد، كتشوف الدنيا. ولكن حنا هنايا ما كتكونش الفرصة نتاع العطلة، كتجيك مع الصيف الناس كتمشي وانتم وحنا هنا قاعدين. وكنقولوا عاود معليش الا ما مشيناش عاوتاني للبلاد، هيا عاوتاني هادي عاود رحنا ناكلوا فيها الخبز، وراها عاطيانا عاود ديك الخبيزه كنتعتقوا بها. نخرجوا حتى هنا ونخرجوا وليداتنا ونشوفوا ونخرجوا مع الحباب ديالنا، وصلة الرحم عاوتاني كتكون، كنتلاقاو مع الحباب ديالنا وكنخرجوا نتلاموا ونضحكوا، وبنادم يفوت نهارو زين. ماشي الواحد كما قلت لكم داك الروتين نتاع الكوزينة، يعني كما يقولوا المطبخ. الكوزينة راه عاود بزاف، بنادم يخرج يشوف الحياة ويشوف الدنيا، وخرج وليداته يشموا الهواء نقي، خرج وليداته يتمتعوا، يخرج وليداته يلعبوا ما يبقاوش، لان هنا اوروبا ماشي هي البلاد راه الناس كتخرج، البز كيلعب برا وكل شيء. حنا هنا لا، الا ما خرجتيش معاهم هكا ال parking باش يلعبوا ولا وحدتيهم راه ما يمكنش. يعني بحال هكا كتخرجي وتخرجي وليداتك يلعبوا قدامك، غير الربيع ما تخافي عليهم، لا يعني لا الوطا يفوتوا منا ولا شي حاجة تفوت منا ولا كل شيء، يعني داكشي مرتاحة خارجه انت وليداتك ومرتاحه مهنية، خارجه انت والحباب مستغلين ديك الخرجه، ديك المناظر، ديك الخضوريه، داك الورد، داك المد هكا قدامك نقي تبارك الله، يعني حاجة رائعة. زعما الواحد خصو يحاول يبدل ديك الكوزينة. انا بعدا ما نكذبش عليكم، ديك الكوزينة لا اله الا الله محمد رسول الله، راه بنادم صافي ملي ينوض هو ينوض، ملي ينوض ها لاتاي من مور لاتاي، ها الغدا مور الغدا، ها كيما يقولوا الميريندا، ها مور الميريندا، ها موراها العشاء، او بزاف عاوتاني بنادم راه حياته كاملة وهو كيطيب. هذا هو، نخليكم مع هذا الفيديو، نتمنى يعجبكم ونتمنى ينال الرضا ديالكم، ونتمناو منكم الى جات على خاطركم وبغيتوا تدعمونا بالمشاركة ما كرهناش، وب j'aime ما كرهناش، وكل شيء بالخاطر بالخاطر، لان حاجة الخاطر راها كتسوى القناطر. هذه هي هضرتنا حنا الوجاده، حاجة الخاطر كتسوى القناطر. ايوا نتمنى من الله ينال الرضا ديالكم ويعجبكم، والفيديو واحد اخر ان شاء الله نخرج لبلاصه واحدة اخرى ان شاء الله، وندير معكم شي فيديو هكا، واللي راه متمني شي حاجة يا ربي توفقوا ليها، واللي باغي يجي لاوروبا يا ربي تسهل له فيها، واللي باغي شي حاجة في حياتها كيف ما كانت نطلبوا الله يسهل له فيها ويكمل لها المراد ديالو فيها. هادشي اللي نبغيو، كنبغيو لروحنا، كنبغيو كاع الناس، نبغيو الخير لينا، نبغيو كاع الناس كيما نبغيو هكا. حتى حنا هاد الحويجات كنشوفوهم نبغيو كاع الناس يكونوا بحال هكا. ونهاركم مبروك وتتمة الفيديو، وهانتوما تشوفوا الفيديو، وشكرا.